المشروبات العشبية الساخنة اللي بتساعدكم كتير بموضوع السعال هو مغلي الزنجبيل مع الليمون مع العسل، كتير بيساعدكم بعلاج السعلة بأنواعها. الزنجبيل مثل ما بنعرف ضاد للالتهاب، كتير بيساعدنا بعلاج موضوع السعلة الجافة. الليمون أيضاً بخفف البلغم وبيرفع المناعة. البابونج كتير ممتاز لعلاج مشاكل الصدر، بخفف الاحتقان، بخفف السعلة وبيفتح النفس. ضيف عليه ملعقة عسل وبنشربه. شاي النعناع بيفتح النفس وبيخفف السعال. مغلي اليانسون، مغلي الزعتر الأخضر بيساعدوا كتير لطرد البلغم وبيخففوا السعال.